التي من جماهير هنا يقظت تتحرر من الطاغوت ممن فتحوا لوجودنا متجر. محمد عبد الباري الفتيح، بعد 7 أعوام على الغياب لا تزال ذكراه عصية على النسيان. الفتيح المولود في 1938 في ريف تعز، يعد أحد أبرز رواد الشعر الغنائي ومن أوائل مؤسسي اتحاد الأدباء والكتاب اليمنيين. ورغم حضوره في وجدان اليمنيين من خلال الأغاني التي حملت قصائده على بساط المحبة، إلا أنه ظل مغيبا طيلة حياته، وحين حضر كان جثمانا على أكف محبيه. الشاعر الذي أبجد العشق وشقر أيام المحبين بالسحاب، لا توجد له أمسية شعرية ولا تسجيل صوتي لقصائده في الفضاء الإلكتروني، بما في ذلك الموسوعة الإلكترونية ويكيبيديا، التي لم يكن له من حظ فيها سوى سطر واحد عرف به. يرى كثيرون أن غياب التصنيف والتوثيق وكذلك غياب القاعدة المعلوماتية للشاعر الفتيح ولرواد الأدب والفنون في اليمن لا يرجع لعدم اهتمام المؤسسات الرسمية وحسب، بل ولغيابها شبه التام عن الفضاء الإلكتروني. الفتيح كان أحد أبواب تعز الفنية ودربا لسبر وجع الإنسان الذي تنازعته الأرض والاغتراب. عبر عن ناسها بلغتهم القريبة من أحزانهم وأشواقهم وهم يحرثون يوميات الغياب، فكانت هذا المزيج العصية عن الاندثار. خلك مع أخوان تابق مرضة عام، خلك مع أخوان تابق مرضة عام، مش مثل ياتقار وعكوس عالقام، مش مثل ياتقار وعكوس عالقام. سقم بحالي بس ربي أعلم، سقم بحالي بس ربي أعلم. كلماته حملها الفنان عبد الباسط عبسي عابرا حواجز الغياب إلى سدرة اللهفة، كاشفا عن حاجة المرأة التعزية المواشاة بوجع الاغتراب وحنين الأرض. حتى الطيور قد ملت الأوكار، ما عد بقى لا مناجي دمعك الأنهار. حملت قصائد الفتيح العامية الكثير من الدلالات الإنسانية لبيئته التي هاجر معظم رجالها، مخلفين وراءهم آثار الفرقة التي امتزجت بآلامها وأحلامها، فصهرت روحه العاشقة بهذا الشجن البديع والفوضى الوجدانية التي شكلت أبرز ملامح شعر الراحل الفتيح. لينش تسافر وعن داليب تذر شبابك ورونقه، تحيو كم من فلا قديب ووكرك الوحشة تسرق.